صباح الخير احلى متتبعين، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين في احسن الاحوال، في صحة جيدة. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد مع الكتاكيت مع الدجاج. واحد الجو ما نعاودش لكم، واحد الجو زوين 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 بزاف، ما كايناش الشمس قاصحة وفي نفس الوقت واحد الجو، يعني واخا غنشرح لكم المهم واحد الجو زوين هادئ وزوين، وكاين واحد الغربي، واحد البرد خفيف كيضرب، زعما احسن جو. كما كتشوفوا راني مع الدجاج، راه يلاه ساليت دابا 8:30. انا جيت عندهم، عرفتي مع جيت ملي صليت الصبح جيت بكري، جيت بكري حيت تقريبا الكوري عندي كانت شي 4 ايام ولا 5 ايام ما شطبتوش، وكان عامر داكشي علاش اضطريت انني نجي بكري. راه انا شطبت، راه ساليت، انا دابا راه صافي غنجمع قلوعي، غنخرج من الكوري. خاصني الماء باش نسقي الغرس. شوفوا الغرس كي ولا بعدا، راه كاين تزادوا فيه، ولاو فيه الوراق خضار الحمد لله، باقي غير هذه يابسة. نتمناو حتى هي تحيا، ولكن راه باقي الجدر ديالها خضر. شطبت مزيان، شوفوا الحداقه يا لاله، تقولوا ما حادقاش انا. شكون عروسه مو باهي مو خالتها. انا كنشكر في راسي، انا كنشكر في راسي، ما كنحتاجش اللي يشكرني. غير كنضحك معاكم. هنا راه عمرت الشرابات، كاين اللي غيقول لي علاش باقا دايرة هاد الشرابات، ما دايراش الشرابات عصريين، او دي خليونا غاديين على قد الحال. انا تعمدت انني ما نشريش الشرابات، حيت دافعه الدعم ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، والحمد لله كنت من المحظوظين. بلا ما نحرق لكم المراحل خليني تنكمل بعدا. المهم وان شاء الله غناخذ شرابات عصريين اللي في ال demande دايرة 50 شرابه و40 وكالة. هادشي اللي كاين. هنايا الدجاج راه كلا الربيع، واخا شوية الربيع، المهم راه كلا، وكلت قنيه، وكلت الفليلسات الصغار في الكوري الداخل، وعمرت شرابات ما صافي وشطبت، ما بقى عندي والو. عندي واحد الخدمة اليوم خاصني نديرها واللي هي ضرورية، انا غنقول لكم اشنا هي. شوفوا بعد الرمان، ما دوش عليا يدي، راه مسخيره معايا الله ساليت. يدي ولاو بحال ديال الراجل لو قاصحين. شوفوا تبارك الله الرمان مازال، هادي راه مازال دايرة الرمان مازال صغير. نوريكم هاد الشجرة، المتتبعين اللي بغى الرمان يجي مرحبا. انا راه الفاكهة اللي كتعجبني، شوف تبارك الله اللهم بارك ما شاء الله. نشوف الشجرة الاخرى، تبارك الله اللهم بارك اللهم بارك. وانا من داك سميتو جوج الحوايج اللي كيعجبوني، الرمان والبطيخ. حنا كنقولوا ليه سميتو بطيخ الحرش، راه اكيد راه كلشي كيعرفوه، راه يلاه دخل السوق، ولكن بيني وبينكم باقي ما كليتوش، حيت انا ملي شفتو وكنت باغا نرجع باش ناخذو حيت عزيز عليا بزاف، ولكن ما كانش عندي كيفاش ندير ونزلو، صافي قلت حتى نرجع. دابا غنودع الدجاج، غنخليه حيت هو الصراحة ما كيبغيش dérangement مع ديك 10 ولا 11 ولا 12، ديك الساعة ديك الفترة ديال كيبغي يبيض فيها، ما كيبغيش التبرزيط. وبالنسبة لهنا كما كتشوفوا البيض دايرة هنا في البلاطوات. البلاطو الاول ماشي البلاطو الاول، درتهم رعقيتهم هنايا. حاولت انني ندير لهم هنايا نضوب البلاطو اللي تحتاني باش يطاكي على هاد الشميطه، ودرت البلاطو حتى من الفوق باش يغطيه. درت هاد البلاطوات ونفس الشيء. بلاتي نحيد هاد، استسمح. ودرت هاد البلاطوات، وهادو العدد ديال البيض اللي عندي اللي غدا به هو 900 بيضة. اليوم ان شاء الله باغا نحطو في الفقاصه. ما شاء الله، اللهم بارك. دعوا معايا الله يسخر وتكون ان شاء الله تفقيصه مزيانه كباقي التفقيصات ان شاء الله. هاد البيضة عندي راه جديد، ما فيتش 15 يوم. غادا نحطو اليوم ان شاء الله في الفقاصه. ومرة اخرى اللي بغى الكتاكيت راه عندي، راه موجودين الكتاكيت، راه ما عنديش انا، ما دايرش نديرهم في الدار حدا الضو، حيت هنا ما عنديش الضو، يعني مشى عليهم البولات، داكشي علاش ما عنديش هنا. كيقولوا تقولوا وهاد السيدة كتقول الكتاكيت الصغار في العمر ديالهم اسبوع وفينا هما ما كاينينش. لا راه كاينين عندي، ولكن ما دايرهمش هنا في الكوري، حيت هنا ما عنديش الضو وهما باقيين محتاجين الضو. اما هاد الكتاكيت اللي عندهم دابا شهر ونص راه ملي ما بقاوش محتاجين الضو راني جبتهم. حتى هادوك ان شاء الله يوصلوا ل 20 يوم، ولا ما بعتهمش راه نجيبهم. دابا هاد البيض غنديه، عندي قرعه ديال اتشي، غنشد واحد الثوب نقي ولا كلينكس فحال وكنفزقو شوية بجافيل وكندوز على البيضة فحال كنعقمها، نمسحو كامل من الغبرة ومن اي الشوائب اللي كتكون شاده فيه. المهم نحاول نمسح البيض كامل، عاد كنحطوه في البلاطوات اللي كندخلهم الفقاصه. وانا البلاطوات سميتهم رتبتهم في الفقاصه قبل ما حطيت البيض، حيت باش ملي كتعمر البلاطو عاد كتدخليه الفقاصه كيجي شوية صعيب. انا ستفت البلاطوات في الفقاصه، يعني العملية اللي عندي اليوم غنمسحو بجافيل وغنحط في البلاطوات مباشرة في الفقاصه. وان شاء الله دعوا معايا، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم بارك، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. واللي محتاج شي حاجة ولا شي سؤال يخلي لي في التعاليق، وراه اكيد راه غنجاوبو في مهما نقراه راه نجاوبو، ماشي مشكل. هنا غنودعكم بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو. غنمشي غنخلي الدجاج وغنهز البيض. غتقولوا لي فاش غتهزي هذا البيض؟ هذا البيض غنخليه بحال هكا هنا مع الدجاج، وغنمشي نجيب الطوموبيل ديال خويا هي فاش غنديه، حيت انا كما كتعرفوا راه مازال ما سهلش الله باش ناخذ الطوموبيل، ولكن ان شاء الله دعوا معايا اللهم الله يسخر انني ناخذ طوموبيل ان شاء الله، حيت الطوموبيل ضرورية خصوصا الخدمة، النوع ديال الخدمة ديالي كنحتاج التنقل بزاف. مهم بلا ما نطول عليكم، كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنسوش واحد like وال partage باش نفيدوا ونستافدوا ونتبادلوا المعلومات، علاش لا. شكرا لكم كاملين مرة اخرى، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.